البنات السلام عليكم، اجيو تشوفوا معايا هاد المهم الجديد اللي كاين هنايا في بريمارك والتخفيضات اللي دايرين. شوفوا هادو، المهم هادو راه دايرين لهم 8 الاورو. هانتوما الشيتا بالحجرات بالنسبة للدراري الصغار هادو وليداتنا، وهذا الشكل هذا راه كاين هانتوما الشيتا بالمغطايه ديالها بحال هكا الصفار وداكشي، الشيتا باش كتبقى وزوينه فيها واحد الديكور زويون، دايرة 65 سنتيم. هانتوما 65 كانت كدير اورو، دابا دايرين لها 65 بالنسبة للدراري. المهم راه كانت طايحة ما طيحتهاش البنات، هانتوما 65. وكاين اللي عجبني اكثر هو هذا ال pack هذا، هانتوما كان كيدير 6 الاورو، دابا كيدير 3 الاورو. هانتوما شنو فيه ما عرفتش، فيه الشيتا وفيه وقيلا هذاك ديال البابيرو، وهادو جوج ديال الحاجات مع قريعات صغيورين باش نقدروا نعمروا فيهم، ولا فيهم نيت معمرين بالصابون ديال السنان وداك الشيء. هادو قريعات، هاد الجوج هادو قريعات، وهادي ديال الحوايج. المهم زوين حتى cadeau هذا 3 الاورو، فن مشي تا الستينات البنات، هذا للبنات. وكنظن غيكون حتى الموديل هذا كاين ديال الاولاد. هانتوما هذا 3 الاورو، فيه 3 ديال 3 4 ديال البياسات. المهم مزيان حتى هذا هكايا cadeau بالنسبة للدراري، كيعجبهم هذا الشيء هذا. وهادو هما الشيتات، هانتوما هاد السنان دايرين لهم اورو 75 الشكل ديالهم. وهذا يمكن معجون الاسنان، ما عرفتش البنات، ما غاديش نقول واحد الحاجة اللي انا ما عارفاهاش. المهم هذا باينة فيه معجون اسنان، ما عرفتش انا هذا الموديل هذا اللي عندها شي داير 2 الاورو، ما عرفتش انا هذا لاش. اللي عارفه شي حاجة تقدر تفيدنا. المهم هادو الشيتات حتى هما ديال السنان. المهم هادو بالنسبة للصفر، المهم هما دايرين لهم هادو، دايرين لهم اورو. وهادو هانتوما هادو ديال الماكياج، هانتوما 5 ديال الاورو ولا ديال الحسانه. وكاينين هاد الطوال ديال هادو دايرين لهم اورو 50. المهم هادو ديال على حساب هادو الطواليات مخادات على حساب الماكياخي الصفار وزوينين، اورو 50. هانتوما هادو 4 ديال الاورو. هانتوما شوفوا هاد الموديل هذا كيفاش داير، وهادو ها هما هكايا pack ب 8 د الاورو. المهم هذا التاف كيدير الثمن ديالو نشوف 2 الاورو هذا الشكل. وهادو باش كنطولوا الشفاره البنات، ها هو هانتوما 3 الاورو. هذه ماكينة بدي باش كتطول الشفار ملي كيكونوا مصوبين، هانتوما باش كتمشطهم باش كيطوالوا متقادين. هانتوما هادي. هانتوما هادو باش كنماركيو الشنايف. €1.50. هانتوما الشكل هادو الشكالات اللي كاينين، وهادو هما كانوا كيديروا لهم 4 ديال الاورو، دابا راه دايرين لهم €1.50. هانتوما راه منقصين لهم الثمن. المهم هذا marcador ديال الشنايف، المهم marcador و pintalabios. وهاد الفوقانيين هادو راه فيهم 4 ديال الالوان، دايرين 8 الاورو، 4 دايرين 8 البنات. نحطو هنا. هذا 4 ديال الاورو. هانتوما هانتوما هادو ديال pintura €1.50. هانتوما هاد الشكل حتى هادو €1.50. هادو دايرين لهم 2، كانوا دايرين لهم 4، دابا دايرين لهم 2، حتى هما منقصين فيهم. هذا الماكياج، العشاق الماكياج، البنات اللي كيعجبهم يديروا الماكياج. المهم هادشي اللي كامل خاص على حساب الوجه. وهادو ها هما، ما عرفتش هذا البنات دايرين له ما عرفتش البنات هذا من كيصلح، دايرين له اورو. ولا تكون فيه مراية، يمكن مراية، ما نعرف. وهادو راهم دايرين لهم ها نتوما €1.50. المهم دايرين rebajas. وهادو راه كانوا دايرين لهم، غنشوف هادو كانوا دايرين لهم 5 الاورو، دابا دايرين لهم 2.50 الاورو. هانتوما هادي اولس، هادشي خاص بالعينين. هانتوما شي هادو ديال العينين، وهادو حتى هما العينين. وهذا باش نجرو راه كيدير اورو، منجاره فيها 2 ديال الريوس. وهذا باش نصبغوه هانتوما. المهم هذه ما عرفتش. هادو هما دايرين لهم 2.50 الاورو، €1.50. هادو 3 الاورو. هانتوما الاثمنه اللي كاينين. وهادو البنات هانتوما راهم الشفار، هانتوما الشفار €1.50. وكاينين لتحت هانتوما. هانتوما هادو الشفار ها هما اولس يعني العينين، العينين. هادشي خاص غنقولوا اللي كيجي فوق العين. هانتوما. دو الالوان اللي كيجيو فوق العينين. هانتوما ها هما خاص هادو الالوان اللي فيه 6 الاورو، هذا 2.50 الاورو. هانتوما وكاين هاد الطابليط هذا هو كبير. وهذا دايرين له اورو. هانتوما كان داير 2.50 الاورو، دابا راه دايرين لهم اورو. ها هما ايوا هنا غادي نشوفوا هاد الشيء ديال الروايحه البنات. هانتوما 3 الاورو، 1.50 اورو. المهم هذا على حساب الشذور 4 الاورو. هانتوما 4 الاورو الريحات، انواع تاع الريحات. هانتوما البنات ما كنقدرش نجرب انا هاد الريحات، mais حتى عذروني. شوفوا هادي اللوين ديالها زويون، بوكا. ها هي فين هي هاد الشكل هذا ديال داير لها 8 الاورو. وهذه ديال الروسه يمكن 10 الاورو هذه. المهم الريحة ديالها زويون، زوينة زوينة ديال الورد. هانتوما 4 ديال الاورو. هادو الروايح اللي كاينين البنات. هانتوما حتى هادو مزيانين هكايا الكادويات، 1.50 اورو. يعني ماشي غنقول لكم الكادويات بالنسبة كاين كل واحد واش اللي كيعجبو، كل واحد على حساب جيبو. هانتوما هادو 2 الاورو. هادو البنات خاصين على حساب الالوان ديال الشعر. هانتوما هادو الشعر. المهم على حساب هادو ماسكاريلا للصفر، هادو مزيانين على حساب الصفر، يمكن كيديروا لهم اورو. ها هما فين هما، ولكن ما عرفتش فين هما. Hasta ahí recambios y todo. البنات كنشكركم على المتابعة ديال الفيديو، نتلاقاو في فيديو قادم ان شاء الله، والسلام عليكم.